وعرفت ازاي ان هم هيكونوا موجودين في الوقت اللي انت جيت فيه؟ كنت براقبك، كنت ضلك في كل حته بتروحيها، مكانش عندي شغلانه غير ان انا افضل باصص لك، كانت احلى شغلانه في الدنيا. كنت اشوفك بتضحكي ازاي، بتكشري ازاي، بتحبي ايه وبتكرهي ايه، بتمشي ازاي، ايه الالوان اللي بتحبيها، كل حاجه. كنت بنام وبصحى على صورتك في عيني، مكنتش بفكر في اي حاجه تانيه غير كلمة. وكل ده ليه؟ عشان انت توأم علي، انا اسمع ان التوأم بيتصرف في كل حاجه زي بعض، كان لازم انت بالذات تصدقي ان انا علي، عشان لو ما صدقتيش مهمتي هتبوظ. وانا كنت بستعد، كنت مقتنع ان انت لو صدقتي الكل هيصدق، بس مش عارف، ساعات كنت بحس انك مصدقه قوي ان انا علي، ساعات تانية كنت بحس انك عارفه اني مش علي بس مش عايزه تصدقي. كمل كلامك. كلام ايه؟ طيب لو زي ما بتقول كنت بتراقبني، ليه ما انقذتنيش اول ما طلع البلطجيه عليا وسبتهم يخوفوني؟ كل سنة وانت طيبة. ايه ده يا ملك، انت غيرت الهدية بجد؟ طبعا. ميرسي قوي يا مالك. طب ايه، مش هتلبسيه؟ كنت عايز اشوفه في ايدك. ميرسي قوي يا مالك. Happy birthday to you. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جليل، سنة حلوة يا جميل. كل سنة وانت طيب. ميرسي قوي يا مالك. ميرسي، تعبت نفسك بجد. ما احنا احتفلنا بعيد ميلادي الصبح في الشركة، ما كانش ليه لازمة. ايوه بس كان لازم نحتفل انا وانت بره لوحدنا. انت بتقلعي ما عجبكيش برضه صح؟ لا خالص بالعكس، بس هو مش لاقي على لبسي. تعبتك قوي معايا مالك، يعني بجد انا محظوظه السنه دي، عيد ميلادي مره واحده